ها اي حبيبتي، بس انا بس اريد اشوفك، اريد اشوفك، اريد التقي بيك. يعني الا اجي اخطبك، ما يصير هسه اشوفك الا بالخطبة. يا سايب يخابر بابنه والله لا يدري ابوي. حبيبتي انا بدي اجي اخطبك، بس ابوي شلون اقنعه ما ادري. ها مهدي، ها تخابر بوحده مو؟ والله دا يدري بيك ابوي. لا ولك مو انا اخوك وانا بشاربك، ولك هذيك توقف وياي. يوقف وياك هسه قابل انا عايفك، بس بشرط شوف لي اختها اذا عاد اخت. يا مصلحتي، بس هاي سهلة، هي قالت لي عندها اختها اصغر منها، هاي اختها الصغيرة لك. بس شو اريد منك؟ اروح يم ابوي نقعد نلمح له، نحاول نخليه يخطب لي اياها، لان مليتها انا احبها. هذا اخوي وياك انا للوحه، يلا مشينا لابوي. يلا كفو. يابا دخليها على قناة وحده متنه عيون حولين. هاي شبيك؟ اريد اخليها على الطبخ حتى اعرف لك كم طبخه. تتعلمين كم طبخه؟ ايش وقت تتعلمين؟ مو تورشت بطونتنا من الباذنجان. دوري على الاخبار الى هلسك براجدي افرج فر هسه. اي صار. لك انت افتح الموضوع انت. ها شلونكم؟ هلا يمه هلا. هلا بالمهندسين، اليوم صافين سويه، ايش عجب؟ اكيد يصفون سوا غير خيوي، كا تريدهم يتمالخون؟ لا ما اريدهم يتمالخون، بس هاي صفتهم ما مرتاح لها. تباوع على الاخبار تباوعي. اقول لك جبار، سمعت بهذا الولد خطيه اللي يحب له وحده، واجا لابوه قال لابوي احبها زوجني اياها، وقال له لا صار بي خطيه. خطيه اي. يا خطيه يا يمه صار بي. يما خطيه اخذها للمستشفى تخربط، شدوا له مغذيات من ورا ابوه. يا خطيه. طب مرض هو هذا الوقت مال حوب عساب الموت. لك هذا ابوي قافل، ما له حل السالفة يمكن. خليه يما ماك علاقة. اقول لك مهدي، سمعت بهذا الولد ايش بيه؟ ايش بيه؟ جاب الشفر فلش البيت على ابوه وامه وقتلهم. ها؟ قتلهم؟ زين هذا ليش قتل امه وابوه؟ ابويا مو لان يحب له وحده، ها واجا قال لابوه، قال لابويا زوجني اياها، ابوه ما قبل، راح لامه، امه هم ما قبلت، جاب شفر وفلش البيت عليهم. يابا يابا هذا لاكم شيء الا اشرب من دمه. اقول لك هذا ابوي قافل ما له حل، هسه شو نسوي؟ اخوي خطق السالفة بوجهه ونخلص. يلا اخويا هم على حكايتك. اقول لك ابويا من الاخير انا احب له وحده واريد اتزوجها. صدق يمه. مرض عليه من تهلهلين. اقول صار لكم ساعتين تلمحون باحلامك ازوجك، ولك انت مال زواج. ليش بويا؟ ليش؟ شنو مو بشراني؟ بويا ليه تخليني اروح اجيب الشفر واجي؟ يجيب الشفل ابو نغفه، ده قم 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 جيب الشفل، الا ما تقوم العب ال 55 على ظهرك، يلا. انا قايم بس الا اسوي بنفسي شيء. لا يا يمه لا لا تسوي بنفسك شيء. طبك مرض، روح شو تريد تسوي سوي، وانت ولك شو عندك قاعد؟ يلا قم مرة اخوك قم. هاي انت ليش تجي وياهم ليش؟ سكتي تباوع على الاخبار ام الباذنجان. مليت شو اسوي؟ مهدي لا تضوج، عنده خطه هيك خلي ابوي يزوجك بيها. يا خطه ما اشوفه قافل. ما لك علاقة، يما اعطيني مجال. هاك مهدي، جبت لك هذا النفط. نفط؟ شو اسوي؟ ايش بيك مهدي؟ عود تدير على راسك وانا اروح لابوي اقول له، قل له مهدي راح يحق روحه، راح يقنعه ويزوجك. اي ولك هاي صدق خوش فكرة، يلا. ابويا ابويا ابويا. ها ولك شكو؟ انا مليت، انا جزعت راح اخلص من نفسي. اللي ما ابويا مهدي كان مجي كان نفط يحرق روحه. يحرق روحه؟ سهلة يا ابوي، هاك الطيار خاف ما عنده جداحه. انا مليت اريد اخلص من الدنيا. ها بشر. شبشر دزالك هاي جداح يقول خاف ما عنده جداح يحرق روحه. ها شنو هاي صدق؟ جزعت انا هسه شو اسوي بعد؟ اقول لك مهدي عنده خطه لك الا تخبل. يا معود التصديق كذي مو شوف هسه انت تحرق روحه وكل شيء ما فاد وياه، يا خطه بعد. ايش بيك هاي خطه الا تخبل، روح سوي مشاكل بالشارع، هو شو يقول؟ يقول خل زوجه حتى يعقل، وراح هيك راح يزوجك. اي ولك صدق هاي خوش خطه، قوم لنا. اقول لك انت شنو من قلب شايله؟ هسه حرق روحه صدق، شو نسوي احنا؟ خي ولا هذا اكبر فارغ وجبان ما يسويها، اذا سوالف انا كنت تسويهن ويا ابوي، كان شلون تزوجتك؟ خطيه زوجه. خلي بالي وهذا مال زواج، نوع على الاخبار تباوعي. والله ذبحتنا بالاخبار، خلنا اقوم احسن لي. ايه حميدي، تعال وقفنا نايم من الحائط، هسه يجي واحد وبسطه. يلا. مهدي، ذاك واحد اجى. يلا مشينا. انت روح وحدك. ها. والله روح وحدك، يلا بطل بطل روح. تعالوا لك، ليه ذاك اليوم تغلط علي وتشرد؟ يا الغلط عليك، والله اول مرة اجي منه. اول مرة تجي منا؟ زين شلون ذاك اليوم؟ المهم ها ليش ها؟ هاي ليش تبسطني؟ حتى ابوي يزوجني. اقصد انت ليه ذاك اليوم تغلط وتشرد؟ ها ليش؟ تعال. انا علمك، والله لا اجيب عمامي. امشي ليك، واذا جبت عمامك؟ مهدي، عاش ايدك. ولك يا عاش ايدك، هذا يقول لك راح يجيب عمامه ويجي. شبيك مهدي؟ خلي يجيب عمامه لابوي، حتى ابوي شني يقول خلينا نزوجه حتى يعقل بعد ما يسوي مشاكل. اي ولك صدق، ده مشينا لا يجيب عمامه ويجي ويشوفونا هنا ويبسطونا، مشينا بسرعة. يلا امشي. عمي، هذا بيتهم هذا. اي جيت. ها خالد، تفضل، خير؟ عمي، ابنكم طق بنا، واليوم شي خلصكم من عندنا. ابننا طق بنكم؟ اي طقه. عمي، دا اقول يا الله، انا ذولا ولد مو خوش واديم، وحتى الورقة مال العشيرة راح اجيبها واطردهم من العشيره، وذولاك وياهم خاف ما تندلوهم، روح عجنوهم عجن، يلا. امشونا يلا، حتى ابوهم تباغى من عندهم، نكسرهم نكسر اليوم. هاي ليش يا معود؟ ذولا مو جهالك. ذولا مو خوش وادم وما حد هيلكم غير شتي. يلا امشي قدامي، خلينا نتبع اخبار، يلا. بس كوني قانون. ها جبار، شنو وين رحت؟ قوم لك. ولك جبار. ولك صاير زلمة وتضرب ابننا. ولك جبار، الحق اخوك انضرب. اعذرنا اخوي مهدي، روح عزيزه. خليه يخلصك جبار اليوم. ها مهدي، لقيت لك خطه الا تخبل، خلي ابوي يزوجك بيها. ما اريد لا زواج ولا اريد خطه، بطلت.